كل واحد بيبقى فاكر ان السعادة انه يسعد نفسه، يفرح انه يسعد نفسه، يجيب له حتة عربية، يجيب له مش عارف ايه، يجيب لنفسه بيت، يجيب لنفسه. مش هي دي السعادة. ما انت بعد ما بتجيب الحاجات ديت بتلاقي نفسك برضو مش سعيد، هو يوم والتاني وتلاقي نفسك برضو ايه. السعادة مش انك انت تسعد نفسك، السعادة ان تسعد الاخرين. لما تسعد حد مش بما فضل عندك، لا، تسعد الناس بما عندك، لا بما فضل ايه. تسعدهم، تسعد الاخرين، مش تسعدهم بالفلوس. اوحش حاجة انك تسعد الناس بالفلوس، ما تسعدهمش بالفلوس. الفلوس دي ما بتسعدش حد، بالعكس. انت لما تحب تسعد حد بالفلوس وبعدين يبقى معكش فلوس، هتلاقي الحد ده اللي انت ما بتسعدوش مش سعيد. مش كده ولا ايه؟ لا، السعادة الحقيقية انك تسعد كل من حولك، كل من حولك كلهم فاتحين مصراعيهم اي على اولادك وحبايبك وتلاميذ، تسعدهم بكلمة، بابتسامة، بعناق، يعني حضن. هي دي السعادة الحقيقية، هي دي السعادة الايه. انت لما تسعد اللي قدامك انت تسعد. شوف، لو جبت ملكة جمال العالم وهي مكشرة، وجبت اوحش واحدة في العالم وهي بتضحك، هتلاقي اللي بتضحك دي احلى منها. ايه ده؟ ايه الطاقة الايجابية دي؟ فرحة العطاء هي السعادة. كلهم قلوب مفتوحة على مصراعيها، تنتظر منك ايه؟ ابتسامة مشرقة في اوقات الضيق، عناقا مطمئنا في وقت القلق. قدامك قلقان، احضنه. هذا الحضن بفلوس الارض كلها. كلمة مشجعة حين تبدو الامور قاتمة، يعني تلاقي الامور قاتمة وانت تقول له كلمة تشجعه، دي تساوي ايه؟ طب ده حضرة النبي. طب انا هقول لك حديث لحضرة النبي عليه الصلاة والسلام، ما عجيب. بيقول لك ان المسلم اذا لقي اخاه المسلم فاخذ بيده، يعني قال له اهلا وصفحه كده. شوفوا المصافحة، احنا لسه مش في الابتسامة، احنا لسه في مرحلة الايه. غفر لهما ولو كانت ذنوبهما مثل زبد البحر. يا سلام على الحاجات الإيجابية. يعني الواحد يبقى مليان ذنوب ويسلم على واحد، تلاقي كل ذنوب راحت وبقى معلوش ولا ذنب، تلاقيه بقى مفرفش. ما ايه اللي مأيداك؟ ذنوبك. ايه اللي يفرفشك؟ ان ذنوبك تقع. سهلة، اهلا نوقع الذنوب، تلاقي نفسك بقيت مبسوط وبقيت سعيد. صح؟ من غير فلوس، من غير حاجة، من غير فلوس. من غير فلوس والله. طب سيبك من السلام، قبل ما تسلم شوف الحديث بتاع النبي التاني ده. قال صلى الله عليه وسلم: من نظر إلى أخيه نظرة، نظرة بس، ليس في قلبه حنة، يعني قلبه من ناحيته صافي، لم يرجع إليه طرفه حتى يغفر الله لهما ما مضى من ذنوبهما. يعني أنا بصيت لواحد بصة رضا، هو يتغفر لي أنا وهو عشان النظرة اللي أنا نظرتها. يعني مش لازم هو ينظر، خلاص أنا نظرت. يعني نظرة مش لازم هو ايه العطاء، ايه السعادة دي؟ نظرة رضا.
والبهجة اللي انت يعني كونك تبتسم في وش حد حتى ما بتحبوش، او في وش حد انت ما تعرفوش، الابتسامة ديت هتلاقيه هو بيقابلك بابتسامة على طول. يعني انت تضحك له كده، واحد ماشي في الشارع تضحك له تلاقيه بيضحك لك، السلام عليكم، وعليكم السلام ورحمة الله، حتى ما تعرفوش ولا اي حاجة. شوف بقى لما تقول له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، 30 حسنة. 30 حسنة دول بعد ايه؟ بعد المغفرة. يعني انت خلاص اتغفر لك، يعني انت خلاص بصيت له كده اتغفر لك واتغفر له. نبدأ بقى الحسنات. السلام عليكم 10، ورحمة الله 20، وبركاته 30. يعني انت دلوقتي بتبني بعد ما انت ايه بصيت له كده البصة الحلوة وتغفر لكم ذنوبكم انتوا الاثنين، بتبدأ تبني بقى. هو بقى يقول لك وعليكم السلام، فخليك سبب في مغفرة الذنوب للخلق. يعني انت سلم على الناس بقصد ان ربنا يغفر لهم قبل ما يغفر لك. بص لهم بصة حلوة عشان بنية ربنا يغفر لهم قبل ما ايه. هي دي السعادة. السعادة مش محتاجة اي حاجة، انما كل واحد بيفرح بايه؟ بيفرح بحاجات ويفضل يصرف فيها فلوس ويظن ان فيها السعادة، وهي ما فيهاش سعادة، هي كده وخلاص.